معلش استعمل والله. دقيقة من وقتك يا بعدين. امورنا صح، امورنا. عايزك بس تشملنا دي كده معلش. ايوه صح. يا صاحبي مالك يا صاحبي بتجري ليه؟ يا عم استعجل والله، استعجل. معلش راح يا قابل أخويا، الموظف معلش. صاحبي. بقول لك مش عارف دي بكام؟ بكام يا صاحبي؟ 15 جنيه. يا بلاش والله، حلوه النهارده بس بس بقول لك. استعجل النهارده. بقول لك النهارده بس يا اخويا مفيش. النهارده ايه؟ البيت دي مش هتنفعك، دي هتنفعك النهارده 15. البيت دي تشم ريحه دي ينفع؟ ايه ده؟ اهي يا عم اهي. ايه ده يا عم ده؟ كده تعرف تشم. ما تنزلش يا اخويا تطلع لك زي ما الراجل كام شايف هود؟ بيقول. بكام هود؟ 15 جنيه. تمشي ب 10؟ خلي يا عم عنك. تمشي ب 10؟ خلي عنك والله لو معكش خلاص. خدها وامشي عشان انت اسلوبك حلو وبياع مميز الصراحه، ولقيتك سيلز شاطر. يا عم الاجل الكيلو بتاعتك دي الاثنين دول اي حد يجي ب 30 جنيه. بقول لك على حاجه الاربعه ب 50 جنيه. يلا يا عم خلي الغلابه تشم بقى، خلي الغلابه تخرج. صاحبي انت عاقل؟ يا عم انا عاقل يا عم، انا بقول لك اهو الاربعه من دول ب 50 جنيه. صاحبي انت